تقدري تعيشي من غير راجل؟ ايه؟ انتي دلوقتي متجوزة؟ لا بس احنا معرفناش ده، ما قلتليش ده. مش مشكلة، انا ما كنتش احب يعني ان انا احكي يعني اسراري يعني على لا، يعني احنا مش فهمتي؟ عايزين ندخل بده، ولكن اه لا انتي انا ما كنت سنجل يعني ولا بصي انا يعني انا ما كنتش احب اقول علشان انا يعني ست حاطة حاجة في هدف في دماغي، بس مش عايزة حد يطمع فيا او مثلا يقول مثلا دي ست قاعدة لوحدها معهاش راجل، لا انا احب اكون ماشية في طريق بس انت تعرفي دايما حتى على اللايف انت بتعرفي تعملي حد لاي حد ممكن يقل ادبه. ماشي. لا انا ما طبعا. بحبش حد يتدخل في خصوصياتي زيادة عن اللزوم. طيب يعني انت دلوقتي سنجل، انت مطلقة؟ طلقتي؟ بس انا ما اعرفش، يعني احنا قعدنا نتكلم بس ما قلتليش مش مشكلة. ده قبل اللايف ولا بعد اللايف؟ يعني بعد ما ابتديتي بتيك توك ومعروفة وكده. من قريب. من قريب حصل طلاق. من قريب. انا اسفة، ان شاء الله ربنا يكرمك بحد لا مش يستاهل. عايز. خلاص عايزة عشان خلاص. العيال. خلاص.